A dedicated stamp collector in Lebanon shared his connection with China and his thoughts on the transformative impact of the China proposed Belt and Road Initiative. Warif Kumeiha's passion for China traces back to his childhood. His dedication to stamp collection led him to embark on a journey that spanned 40 cities in China. Kumeiha said the BRI has brought great opportunities to many countries. ما كان في عام 2013 هو نظرية وبعض الأفكار على الورق. بعد 10 سنوات من هذا التحقيق من هناك شاهدنا أن كيف هذه المبادرة تحولت إلى مبادرة عالمية استفادت منها كل الدول التي كانت وقعت اتفاقيات منها في شتى ميادين الاقتصادية والتنموية والثقافية وفي الاتصالات والمواصلات والبنية التحتية، وأيضا في القضاء على الفقر وخلق فرص عمل لكل الأطراف المساهمة في هذه المبادرة. فهي نريد أن نقيم هذه المبادرة ب10 سنوات منذ انطلاقاتها إلى الآن، نعتبرها أنها في مرحلة متقدمة ويبنى عليها لمستقبل أفضل لمجتمع المصير المشترك البشرية.